نرحب بالأخوة المواطنين والأخوة المقيمين في بداية المهلة لحملة وطن بلا مخالف، ونحث جميع الأخوة المواطنين والمقيمين بالاستفادة القصوى من هذه المكرمة الملكية، حيث أن هذه المكرمة شملت إعفاء الوافد من آثار البصمة المترتب عدم عودة الملك، بحيث أنه يجوز له العودة فيه ويسمح له العودة في أي وقت شاء متى ما حصل على تأشيرة جديدة. أيضا إعفائه من الرسوم والغرامات المترتبة على المخالفة، ولكن بشرط المغادرة النهائية، بشرط المغادرة النهائية من المملكة، وبذلك يكون استفاد، ويكون هذا خلال المهلة المحددة ب90 يوما من 1 رجب 1438. وأيضا نهيب بالأخوة جميعا عدم التأخر إلى نهاية المهلة، أيضا حتى يتمكنوا من معالجة أوضاعهم والاستفادة حتى لا يضيق عليهم الوقت. أيضا نؤكد على بقية من لديهم عدم تجديد الإقامات أو لم يصدر إقامة، هناك تنظيم بحيث أنه يستطيع أن يراجع بموجب مواعيد يكون يسهل عليه ويضمن عليه إنهاء إجراءاته في حينه، وتنفيذا لتوجيهات سمو سيدي وتسهيلا للمقيمين بأن قسمنا إلى 3 أقسام: المخالفين، من هو مخالف أو انتهت تأشيرته فيما يتعلق بالزيارة أو الحج والعمرة أو المرور، يتجه مباشرة إلى أقرب منفذ، والمنفذ مخصص له كاونتر معين لمعالجة هذه الحالات بحيث يغادر فورا ولا تتأثر رحلته بذلك. أيضا من هم من المتسللين أو جوازه منتهي أو لا يوجد عنده جواز ويحتاج إلى التنسيق مع ممثليات الدول الأجنبية في المملكة، عليه مراجعة إدارة الوافدين. أيضا فيما يتعلق بالمتغيبين عن العمل، مراجعة إدارة الوافدين. أن نقول أيضا فيما يتعلق بتجديد الإقامات أو من لم يصدر إقامات من البداية، هذه سيكون لها تنظيم من خلال المواعيد. شكرا.